وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد وقالوا الحمد وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا سبحان الله حتى سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وقال لهم خزنتها سبحان الله سبحان الله. وقال لهم خزنتها سبحان الله سبحان الله.
وقالوا سبحان الله سبحان الله Subhanallah, Subhanallah, MashaAllah, Ahsanta, Subhanallah. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا Subhanallah, Subhanallah. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا Subhanallah, Subhanallah, MashaAllah, Subhanallah, Subhanallah. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وقالوا الحمد Subhanallah. Allah, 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 Subhanallah, Subhanallah, MashaAllah.